السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نهار جديد، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم نهاري كيفاش كيدوز من الصباح حتى الفطور. اليوم في رمضان ان شاء الله. هاد الحوته جبتها من الفريكو كيف ما كتشوفوا البنات، مطيشه. داك الحوت انا كنديرو في الفريكو كلشي ليه، ما كنغسلو ما والو، باش كيبقى مزيان وكيحافظ على الطراوه ديالو. وهنايا عندي مطيشه حتى هي جبتها، الجلبانه نقيتها وغسلتها وغنديرها حتى هي في الفريكو. بغيت نشارك معكم يعني نهارنا، نهار اللي كي جاب مول الدار الحوت، جاب التقضيه وداكشي، وغادي نقاد كل حاجة في بلاصتها. وبغيت نشارك معكم نهاري كيفاش كيدوز، خليكم معايا. ايوا كما كتشوفوا البنات، هذه هي الحريره ديالي، انا نصبتها. عندي هنايا شوية ديال العدس، عندي هنا عظيمات ها هما كيف ما كتشوفوا، عندي هنا الربيع مقطع كنت دايراه في الفريكو، ومطيشه ديالي ها هي، ودرت الحمص راه هو من التحت صافي. وغادي نزيد العطريه. اول حاجة كنديرها هي الحريره، كنسد عليها الطيب وكنخليها كطيب الصباح، وفي العشية عاد كندورها. ودابا غادي ندير العطريه. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا معلقه ديال الخرقوم، عندي معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال البزار، والملحه حسب الذوق، وعندي القرفه. انا كندير القرفه في الحريره، كتعطيها واحد الذوق خاص، كتجي زوينة الصراحة. كنصحكم باش تجربوا القرفه في الحريره. ها نتوما صافي. دابا ضفت العطريه ديالي كاملة، وغادي ندوز باش ندير معلقه ديال السمن. وهذا البنات هو المكون الرئيسي اللي كيعطي بنه وكيعطي لذة الحريره. الا ما كانش عندكم السمن البنات، راه قلت لكم داك المرة واحد الفيديو شاركت معكم الحريره، ديروا فيها داك الشحمه اللي كتكون كتذوبوها، الشحمه كتذوبوها وكتبقى ديروها في قريعه وتبقاو تهزوا منها كل مرة معلقه، فهذاك كيعطي بنه للحريره. المهم هذا هو المكون ديالي، وغادي نضيف دابا الزيت، خليكم معايا. ودابا غادي نضيف الزيت صافي البنات، وغادي نمرق الحريره ديالي وغنشعل عليها الطيب. انا ما كنقليش الحريره، المهم هذه هي الطريقة ديالي، كنسد على كل شيء ونخليها طيب. صافي غادي نخليها طيب على خاطرها. ايوا نتلاقاو البنات. ومني سديت على الحريره ديالي غادي ندوز دابا نقي هذا الحوت. كيف ما كتشوفوا البنات راه كان عندي مكونجلي وجبدته باش نقية. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا الروبيو، شاركت معكم الطريقة ديالو كيفاش كيتنقى. الصراحة مول الدار ما جابوش منقي، ولا اني اللي جاب الحاجة نقولوا ليه الله يخلف عليك. المهم ماشي مشكل، الانسان مرة كان مزروب ولا شي حاجة. المهم هكا كتشوفوا البنات انا نقيته، حيدت ليه هاد الشوكة هادي، كتكون قاصحة هاد الشوكة هذا وصعيبه شوية في هاد الحوت هذا. ايوا هذا هو البنات، الحوت راه غالي البنات، غالي. ايوا واش غنديروا، الانسان كيتشهى مرة الحوت، ما عندنا ما نديرو، واخا راه غالي شوية في هاد رمضان، الله يصوب وصافي. المهم نقيته كيف ما كتشوفوا، فلحته بحال هكا، وغنقسمو على ميكات كل نهار شوية، الله يجعل البركة. غنديرو بحال هكا في ميكات وغادي نديرو في الفريكو. ايوا اللهم بارك البنات، والله يديمها نعمه علينا، والحمد لله على كل حال. وغادي ندوز دابا باش غادي نصايب واحد الطويجين ديال السردين، هو اللي غادي نفطروا به ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا السردين ما كيبغيش يبقى في الفريكو. درت هنايا البصله، مطيشه محكوكه، ودرت العطريه. عندي في العطريه شوية ديال الخرقوم عرق، شوية ديال التحميره، فلفله حمراء، وشوية ديال السكينجبير والبزار والزيت والثومه من طبيعة الحال محكوكه، وخيزو قطعته هكا دوائر. والحوت السردين راني شرملته شوية، قليته شوية، درته في الطاجين. هذا هو فطورنا البنات ديال اليوم، الله يجعل البركة. صراحة كيجي زوين هاد الطاجين، جا لذيذ. غنزيد هكا فليفله خضراء من الفوق. كلشي غالي البنات، حتى الفلفله غالية، اللي حطيتي على يدك ضربك. وشوية ديال الزيتون. هذا هو الطويجين ديالنا كيجي على هذا الشكل. بغينا نتقاسموا معاكم وصافي فطورنا شنو كندير فيه وصافي. وهنايا البنات قليت شوية ديال الفريت، راكم عارفين الوليدات كيبغيو ضروري الفريت. كنت غادي نقلي الحوت، سبقت الفريت هو الاول وتبعته الحوت سردين هكايا. كنتشهاو صراحة مرة نقليوه، ما هو ماشي صحي وليني كنتشهاو صراحة مرة القلي. هادشي اللي كاين البنات. وجا مقرمل الصراحة، جا زوين ما شهيتكم. وهنا البنات غادي ندوز باش نوجد الحسوه. غتقولوا لي درتي حريره ودرتي حسوه. البنات حيت حنايا كاين اللي كيشرب حريره وكاين اللي ما كيشربهاش. انا ما كنشربش الحريره كاع بمرة. غتقولوا لي واش كاين شي واحد ما كيشربش الحريره؟ هي انا ما عنديش مع الحريره البنات في رمضان ابدا. كندير هاد الحسوه هادي كنشربها وكنديرها هكا على يومين ولا 3 ايام، كتبقى عندي في الثلاجة، كنبقى كل مرة نسخن منها شوية. درت هنايا البنات البصله قطعتها رقيقه، شلطتها ودرت معاها شوية ديال الزعتر وشوية ديال المهم كاع الاعشاب، خلطتهم هنا اليازير اعشاب منسمه، ودرت مليحة وصافي. وهذيك البلبوله ديالي راها مرقده، كانت مرقده. ومني غلا ليا الماء مزيان وحيدت داك العشوب، حيدتهم صفيتهم، واخا بقى هنا شوية معليش انا كتعجبني بالعشوب. ودرت خليتها طيب على خاطرها على المهل، راه كتطلق داك الرغوه ديالها كتجي زوينة الصراحة. وهنايا ضفت الحليب وغادي نحركها مزيان. انا عطيني غير هادي صافي، ما نسول لا في حريره لا في حتى حاجة. الا كنتي تزليفه من هادي بارك عليا، وكنتسحر بها وكل شيء، كتعجبني بزاف صراحة. انا هادي على الحريره الحمراء كتجيني ثقيلة، كتحمض عليا ما كنبغيهاش صافي. ودرت هنا شوية ديال الزيت وشوية ديال الكمون صافي. وهذه هي الحسوه ديالي واجدة. مع السمر 5 وخكات عاد تا يعطل في الطياب كلشي. لا راه جا زوين، جا خبز زوين. راه هو بحال سميتو راه طالع، راه رميتها طالعه، راه الاخرى تشوفيها طالعه، ماشي نقول لكم ما طالعش. هي واحد الخميره كيجيبوا ديك ديال المعجونه بحال ما كتصاوبش الخبز. راه عاد عجنه اخرى بالخميره الاخرى طلبتها، غنشوفوا كي غادي يجي. وهنا البنات مشينا عند واحد الناس عزاز بحال وجهكم العروبية، كيف ما كتشوفوا عجنوا لينا هاد خبيزات صايبهم على قبلنا، الله يجازيهم بالخير. خبيزات طيبين في الفران بلدي، وجبنا معنا الحليب وجبنا معنا زبيده بلديه، الله يكثر خيرهم. هادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلبكم وينال اعجابكم. ما تنساونيش من like وواحد التعليق يكون زوين، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم باذن الله. في امان الله، خليت لكم الراحة.